I'm back اصدقائي. الله يسامحكم، الله يسامحكم واحد واحد. وانا قايم بطل ماي طاح كان اخترع. اطلع برا واصعد فوق، في عند بيتنا في شوي، في ممر شوي ظلمه، صار فيني ولين. ادش تكمون اروح الحمام واطلع وارجع بنفس الطريق، يصير فيني الله يسامحكم. مالي يقول مالي لا ذكرتني بكلمتك هذه. شنو قلت ذاك اليوم؟ شنو قلت؟ ما ادري شنو، ولا اشق هدومي. هذه قوية مالتك. شباب والله انا ترى قاعد احس بشغلات غريبة، جسمي ما يستحمل. زين اتوقع هذه اخر لعبه رعب العبها. رعب، الرعب بهالمستوى، هذه اخر لعبه رعب العبها. لان قلبي اوف. ترى انا اقرأوا العنوان، ترى انا اكبر خواف. ثانيا فوبيا. ايه مسألة اندومي في مجال ولا شكل اندومي. هذه حلوة والله، عجبتني. اخ الله يسامح اللي كان السبب، ومسويه mention حق ابو خليفة. اشكره بسبتك ابو خليفة. شباب يعني خل اقول لكم ليش، خل اقول لكم ليش. لحظة وين هذا؟ خل اقول لكم ليش. انا قبل زين، لا صدق ما اتغشمر. انا قبل image properties قبل ايام عمري خلينا نقول 94 95، توني 6 سنين. انزين بيتنا، انزين بيتنا خل اعطيكم اياه. بيتنا كان دور ارضي بس، بيت قديم قبل لا ني بيتنا هذا الجديد. السم هذه قصة انت ما تعرفينها. البيت كانت دخلته مني، هني كانت الديوانيه، هني غرفة يدتي، هذه كانت المطبخ، وهذه الغرفة الكبيرة، غرفتنا احنا كنا هني، وغرفة الوالد والوالدة هني. هذا كان الحمام من هالصوب، وهذا الباب للحوش، هذا باب المطبخ، هذا باب غرفة يدتي من هني علشان تدش مني، وهذا غرفة الديوانية، وهذا الدرج، الدور اللي يودي السطح. بيتنا عربي، بيت هذا اللي بالنص، اللي بالنص هذا سمه، ما في سقف. هذا قاعد احاكيك 94. احنا رحنا بيت فيلا دورين وكذي 2000 99 99 2000. انا قاعد احاكيك الحين كذي. المهم بيتنا فيه اني وانا ما اعرف. الحين اقول لك انا كان فراشي هني، هذا كان فراشي، كنت انام هني. انزين راسي هالصوب. المهم كان عمري 4 5 سنين. تخيلوا كنت اطلع من هني، اقوم امر كذي واطلع علشان تكرمون اروح الحمام. انزين فلما انا اروح الحمام اطلع قدامي شنو؟ قدامي دري كبير وظلمه ولا رعب. فكنت شنو اسوي؟ الزق بالطوفه، اطلع من الحمام تكرمون لازق بالطوفه، لازق بالطوفه. طبعا هذا باب السكة، باب السكة قبل. وامشي بالطوفه كذي وفوقي السماء، اشوف السماء، يعني اشوف اذا في احد يطلع علي من فوق اشوف فوقي السماء، يعني هذا كان كله مبطل. المهم كنت اوصل، كان حزتها 2 الفجر، 1 الفجر، اوقف هني وتحوشني مركب، اقعد اخاف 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 اخاف، ما اتحرك، الزق بالطوفه كذي، اطالع الباب السكة اللي هو هني، واطالع الباب هذا، اخاف احد يطلع لي. اقعد الساعة 2 3 4 لين يشق النور، او اذا ابوي كان سهران عند ربعه يدش يردش البيت، اسوي روحي انا توني طالع من الحمام، هلا يبا هلا هلا، بعدين بسرعة بسرعة اركض اركض واروح الفراش انام. كنت اخاف، انا خواف من وانا صغير، لان شنو، كنت العب العاب 18 سنة وفوق، اي صار فيني فوبيا من هالشيء. كنت العب العاب 18 سنة وفوق وانا عمري 6 سنين، عمري 6 سنين قاعد العب العاب رعب، 7 سنين العب العاب رعب. لعبت Resident Evil وانا عمري حتى ما صار 10 سنين. Resident Evil 2 و Resident Evil 1 لعبتهم قبل لا يصير عمري 10 سنين. كذاب كذاب. المهم فهذه قصتي انا مع الرعب، شيء مو صج، وكنت اخلص العاب رعب رعب.